السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو كود ديال الشيمي على موقع www.exomaro.com. اليوم إن شاء الله نشوفو ليكيليبر دو ان رياكسيون بالنسبة لواحد الكوبل ريدوكس. ألوغ غنشوفو هاد ليكيليبر باستخدام النومبر دو اوكسيداسيون اللي شرحناه في البارتي الفايتة. ألوغ أودو المراحل اللي كنخدمو، أول حاجة كنكتبو له النومبر دو اوكسيداسيون، تاني حاجة كنحسبو له النومبر دو اوكسيد، كنكتبو كوبل دو ريدكسيون وكنحطو النومبر دو اوكسيداسيون ديالنا. هاد النومبر دوكسيداسيون لاش كيصلح كان ايكيليبريو به لي زي شونجمون دو الكترون ديالنا. رابع حاجه كنحطوا لا ميليو اسيد ولا ميليو بازيك على حساب. هذا بحال هذا عندنا ميليو اسيد، الا كان عندنا ميليو اسيد كان ايكيليبريو لا شارج ب اش بلس، الا كان عندنا ميليو بازيك كان ايكيليبريو لا شارج ب او اش موان. صافي. وخامس حاجه كان ايكيليبري لا نومبر دو اتوم ديالنا، الاكسجين باش كان ايكيليبريو بالماء اش دوزو، وكنكتبوا لي كريغ لا رياكسيون جلوبال ديالنا. الوغ اول حاجه لا نومبر دوك كنحطوا لا كوبل ريدوكس ديالنا ها هو. ثاني حاجه اش كنديروا كان نحسبوا لا نومبر دو اوكسيداسيون. لا نومبر دو اوكسيداسيون ديال هذا وديال هذا نشوفوا الفرق بيناتهم. لا نومبر دو اوكسيداسيون ديال ام ان او موان 4، يعني ديال ام ان نجبدو ديال ام ان نعتبروها اكس بلس شحال عندنا من او، هنايا عندنا 4 او شحال هو لا شارج ديالها هو موان 2. الوغ كتساوي لنا شحال كيساوي لنا هادشي كامل؟ كيساوي لنا عدد لا شارج توتال هنايا موان 2 موان 1. الوغ هنايا 2 اكس يعني موان 8 ايكال موان 1، يعني اكس شحال كتساوي لنا 7 جبنا هنايا. الوغ نفس الحاجه بالنسبه ل ام ان 2 بلس، يعني ان اكس ايكال 2 ديريكتومون 2 لان لا شارج 2 يعني ام ان كيساوي لنا 2. شحال هو الفرق بيناتهم هادو؟ يعني الفرق بيناتهم هو 7 ناقص 2 ايكال 5، يعني 5 هو الفرق بيناتهم. علاش كنحتاجيو هاد 5 هادوك؟ باش نيكيليبريو لي زيشونجي دو الكترون، يعني 4 3، يعني المرحله الثالثه. المرحله الثالثه كما كتعرفوا نيكيليبريو الالكترون ديالنا. الوغ كنحطوا المعادله ديالنا هي ام ان او 4 موان، وكنديروا هكا كنحطوا ام ان 2 بلس. كنقولوا ان هذا هو اللي عنده 7، يعني نزيدوا له 5 ديال الالكترونات باش ايكيليبريو لي زيشونجي دو الكترونات ديالنا. ثاني رابع مرحله وهي واش ميليو اسيد ولا بازيك. عندنا هذا ميليو اسيد، يعني غادي نيكليبر لا شارج باش نيكليبر لا شارج بالبروتونات، يعني ان ام ان او 4 موان هنايا ام ان. نشوفوا بعدا شحال خاصنا بعدا. هنا عندنا لا شارج هنا شحال؟ عندنا 2 بلس، سي بيان. عندنا هنا 5 موان وهنا موان، يعني 5 وزيد لها وحده هي 6، يعني 6 موان. شحال خاصنا نزيدو 8 باش تعطينا بلس 2، يعني 8 ناقص 6 تعطينا بلس 2، يعني خاصنا 8. يعني نجيو على المعادله 4 هنا نيكيليبريو الدعوه ديالنا نورمال بلس 8، ياك 8 قلنا باش كنكتبوها بالبروتونات اش بلس 5 الكترون موان. الوغ كنديرو هكا وكنحطو ام ان 2 بلس، سي بيان. الوغ المرحله الخامسه وهي ايكيليبر لا نومبر دو اتوم، يعني اش. قلنا باش نكيليبريو اش او عفوا او باش كنكيليبريو اش دوزو بالماء. يعني هنايا شحال عندنا 4 او، هنا ما عندنا حتى او باش نكيليبريو اش دوزو. يعني نكتبوا المعادله ديالنا ام ان او موان 4 بلس 8 اش بلس 5 الكترون. الوغ ندير هكا. الوغ ام ان 2 بلس باش نكيليبريو ب اش دوزو. الوغ هنا عندنا او وحده، يعني خاصنا نضربو هنا في 4 باش نكيليبريو الاكسجين ديالنا. صافي. سي او 2 باش نكتبلو او ديالنا. الوغ ها هو المعادله ديالنا. نشوفو او عندنا 4 اش هنا 4 في 2 هي 8. الوغ لا شارج مشارجين كلشي مشارج اكزاكتومون هو هذاك. الوغ كاينه واحد الحاله اخرى باش حنا كما كنا كنديرو في الوغ بدون استخدام لا نومبر دو نومبر دو اوكسيداسيون. بلا ما نخدمو النومبر دو اوكسيداسيون نديرو ايكيليبر ديالنا بسيط، كيجي بسيط ساهل بزاف. الوغ اول حاجه كنا كنديرو جوج مراحل بساط. المرحله الاولى وهما لي زاتوم، كان ايكيليبريو لي زاتوم ديالنا. لي زاتوم هادو هما باش كان ايكيليبريو لي زاتوم ديالنا جوج حاجات.
الاكسجين كنكريبيو ب اش دوزو كنسبقوا الاكسجين، ثم الهيدروجين اش كنكريبيو بالبروتون اش بلس، و او هو لي شارج كنكريبيو لا شارج ديالنا، او موان لا شارج ديالنا باش كنكريبيو او سي سامبل. الو نديرو هاد الاكزومبل هذا باش نكليبريو هذا. قلنا اول حاجه كنكليبريو هما اش دوزو، يعني شنو كيكون عندنا هنايا؟ الو هنايا كيكون عندنا ام ان او موان 4 سي بيان. الو هنايا وهنا كتكون عندنا ام ان 2 بلس سي تري بيان. اش بغينا نكليبريو اكسجين او اش عندنا هنايا 4 او باش نكليبريو باش او باش دوزو، يعني نزيدو 4 اش دوزو، نزيدو 4 صافي، يعني 4 او حنا اكليبرينا. المرحله الثانيه اش كنديرو؟ اش بروتونات، عندنا هنا 4 في 2 عندنا 8، عندنا 8 د الاش، وهنا ما عندنا حتى اش، يعني خاصنا 8، يعني نزيدو 8 اش بلس سي تري بيان. الوغ المرحله الثانيه وهي لي لا شارج ديالنا اي او. شحال عندنا هنا؟ عندنا جوج، عندنا هنايا 8 ناقص 1 هي 7 عندنا هنايا شحال عندنا هنايا؟ عندنا هنايا 7 وعندنا هنايا جوج، يعني الفرق ما بين 7 و 2 هي 5، يعني خاصنا بلس 5 الكترون باش نيكيليبريو. حنا اكليبرنا الرياكسيون ديالنا بلا استخدام النومبر ديالنا لا دوغري دو اوكسيداسيون ديالنا. الوغ نحطو الاكزومبل الثاني. الوغ نتربيو شويه لان سي سامبل. الوغ نحطو هذا. الوغ اكزومبل الثاني وهو نديرو ميليو بازيك. ميليو بازيك ام ان او 4 موان على ام ان او 2 يعني انه ميليو بازيك. الوغ كما كنقولوا ميليو بازيك نفس المراحل غادي نطبقوها هنايا. الوغ اول مرحله كنكتبوا لا ريداكسيون ديالنا، ثاني مرحله كنحسبوا لا نومبر دو اوكسيداسيون ديال هذا ام ان او موان 4 كنكبريو ديال كنلقاو ام ان كتساوي لنا 7. الوغ هذه تعطينا 4 في 2 هي 8 ناقص 1 جيبها تما هي 7 كما درنا في ديك البارتي الفايته. وبالنسبه للاخرى شحال تعطينا ام ان 2 يعني تعطينا ام ان كتبوها هنايا ام ان 2 اش تعطينا اكس بلس جوج فوا موان جوج لان اكسجين موان جوج كتساوي لنا 0. هنايا 4 نجيبوها هنايا يعني تعطينا 4، يعني اكس ام ان ديال هذا كتساوي لنا 4. الوغ الفرق ما بيناتهم هو 7 ناقص 4 هو 3، يعني في المرحله الثالثه كنيكيليبريو هنايا لي زاشونجي دو الكترون، يعني ام ان او 4 قدو مزيان هادشي او 4 موان بلس هذا هو اللي عنده عنصر كبير يعني بلس 3 الكترون. شحال كيعطينا ام ان ديالنا او 2 صافي. الوغ دابا غنحاولوا اش نيكليبريو هذا ميليو بازيك، يعني غادي نيكليبريو لا شارج ب او اش موان صافي. لا شارج ديالنا ب او اش موان. شحال عندنا في لا شارج هنايا؟ الوغ هنا عندنا هنايا 3 زيد لها 1 هي 4 هي 4 هنايا، يعني هنايا غنزيدو يعني ان المرحله الرابعه يعني عندنا ام ان او موان بلس 3 الكترون. اش غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ام ان او 2 بلس او اش موان. هنا لا شارج يعني هنا عندنا 4 هنا ما عندنا والو، يعني نضربوها في 4 فهمتي، يعني 4 او اش. دابا اش نعاودو نديرو؟ غنكريبريو نومبر دو اتوميك، يعني انه النومبر دو اتوميك هنا عندنا 4 او، عندنا هنا او هنايا عندنا هنا جوج، عندنا هنا 4 و جوج هنايا، يعني خاصنا جوج اكسجين او خاصنا جوج. الفرق ما بين هذا جوج، يعني خاصنا 2 هنايا، خاصنا 2 هنايا، هنا 4 وهنا 6، هنا 4 6 ناقص جوج هي 6 ناقص 4 هي جوج، يعني موان 4 بلس 3 اكسجين. دابا الاكسجين ديالنا اش دوزو شحال خاصنا جوج سي بيان ام ان او 2 بلس 4 او اش. شي سامبل ساهله بزاف. الوغ حنا اكيليبرنا
بالنسبه لاباز، بالنسبه ميليو اسيد الوغ المراحل سي سامبل. المرحله الاولى اش كنديرو نومبر دو ريدكس كنكتبوهم. المرحله الثانيه كنحسبوا لا نومبر دو اوكسيداسيون ديالنا، لقينا 7 ولقينا 3، 7 ناقصين 7 ولقينا 4، 7 ناقص 4 3، يعني الفرق 3 باش نديرو ايكيليبر دي لي شونجي دو الكترونات. كنزيدو 3 لان هذا هو الكبير، كنزيدو 3 الكترونات هنايا. الوغ هنايا عاوتاني كنيكيليبريو لا شارج ديالنا. هنا كتعدنا 3 4، يعني كتعدنا 4 باش نيكيليبريو لا شارج خاصنا نزيد نضربو 4 او ا. هنا ولات عندنا او 4 وهنا 2 هي 6. 6 ناقص هنايا 6 ناقص 4 وهي 2، يعني خاصنا 2 هنايا، يعني درنا 2 اش دوزو. احنا ايكيليبرينا لي رياكسيون ديالنا. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. تلاقاو في حصه جديده بالنسبه للشيمي.